الحديث عن السعودية في أحداث رياضية، في أحداث بعيدة عن الانتهاكات وبعيدة عن الحقوق. فلذلك تكون الصورة الذهنية والصورة الموجودة الحاضرة عن السعودية أنها مرتبطة بهذه الأحداث الرياضية، ولذلك وتكون هذه الأحداث الرياضية مستغلة للتغطية على الصورة الحقيقية التي نحن نحاول أن ننقلها للعالم. ولماذا نحن نحاول أن ننقلها للعالم؟ لكي ننقذ هؤلاء الأشخاص الذين يقعون تحت المعاناة في السجون. يظن البعض أننا عندما نفعل ذلك، أو عندما تطالب المنظمات الحقوقية بإبراز هذه الصورة الحقيقية، أننا نسعى لتشويه صورة البلاد. من يسعى لتشويه صورة البلاد هو من يمارس هذه الانتهاكات. نحن نسعى لإيقاف هذه الانتهاكات بالكشف عنها.